السلام عليكم العائلة، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم تكون كلها بخير وعلى خير في احسن الاحوال يا رب. واحد ال like للفيديو، واحد التعليق زوين البنات في هاد حلوة اللوز، واش تستاهلوا ولا لا، باش ان شاء الله نحط لكم فيديو ديال حلوة اللوز ديال شكل جديد عاوتاني البنات. وهاد حلوة اللوز قررت انني نسميها البنات المهراز. حلوة مغربية ديال المهراز. شوفوا واش تستاهلها ولا لا، خليكم حتى الاخر، ديروا واحد ال like الفيديو. هنا البنات كناخذ نص كيلو ديال اللوز، كنطحنوه البنات مع 250 غرام ديال السنيده، هكا كنطحنو على برا وكنرشو ليا بالمزهر. ملي كنجيبو للدار كنبقى البنات هكا نعجن فيه وكنرشو بالمزهر. هنا كندير داك الروح المزهر 5 دراهم، واحد جوج قطرات في كاس الماء، وكنبقى نعجن وندلك فيه على هذا الشكل حتى يعطيني الطوع. خصو يجيني معلك البنات ويجيني زوين. هنا اول حاجة كنديرها هو المزهر، يعني المزهر كنبقى نعجن وندلك فيه هكا. بالنسبة كي طلق لكم الزيت ولا شي حاجة فسخنوا شوية المزهر وبقاو تعجنوا ودلكوا حتى واخا يطلق لكم الزيت بزاف، بقاو راه غيتشرب لكم داك الزيت كله من يتعلق. غير خدموه مزيان ودلكوه مزيان البنات، ما تخلوهش هكا يبقى قاصح. صافي هنا البنات كندير الزبدة. هنا الزبدة كنديرها noisette، كندير واحد معلقه حتى جوج معالق، وردوا البال ما ديروش بالمزهر بزاف باش ما يطلقش لكم ديك العقدة. يعني المزهر خصو يكون رشاش خفاف خفاف، لا كثرتوا المزهر فراه تدخلي الفران غيتنفخ لك، راه هذا هو المشكل اللي كيوقع لكم. يعني واحد رشات خفاف دلكي اكثر ما ترشي، يعني تبقاي تدلكي فيه وعاد رشي مرة حتى يتبدل اللون ديالو وتبان لك العقدة ملسه ورطبه وكتجي هكا معلكه. انا هنا بغيتش ندير لكم فيديو باش تشوفوا الطريقة. وهنا غندير نكهة الحامض، عرفتوا المهراز مغربي كيكون صفر، فهنا غندير نكهة الحامض وغاديه هكا باش نحصل على عقده صفراء. عرفتوا البنات راه شكل زوين وجديد، وان شاء الله نحط لكم واحد الشكل ديال قالب السكر. ولكن الا كان هذا الفيديو طالع في les likes في التعاليق راه نحط لكم حتى هو شي حاجة زوينة تخدموا بها البنات. دائما ان شاء الله غيكون غير الجديد في الجديد. هكا الحمد لله عجبوكم هاد الفيديوهات على الروتينات ديال الخدمة، مرة نوعوا هكا. صافي هنا البنات هانتوما كنجمع العقدة ديالي، شوفوا كيفاش ولات كتبان لكم عاطيه الطوع لانني دلكتها وخدمتها مزيان. راه حتى مني كطيبي الحلوة ديالك راه ما كتجيكش قاصحة وتجيك مفرته، لا كتجي معلكه، واخا طيب على نار مهيله كتجيك معلكه ديك العقدة ديالك. صافي هنايا تخلطت جانست مزيان مع بعضياتها. هنا البنات غنديرهم بحال الحريبلات صغيورين، يعني تقريبا من وزن ديك 13 غرام هكاك، ما تكثروش باش ما تجيكمش الحلوة كبيرة. 13 14 غرام راه كافيه باش تجيكم حلوة الشكل ديالها هو هذاك. هانتوما البنات كندير لها على هذا الشكل. هنا غنكملها كاملة غنحربلها. هنا درت خديت زنجلان ابيض وغادي ندير فيه البنات هذا الملمع الذهبي. غنحاول نشوف الصفر، كلشي صفر البنات هكا باش يجي على الشكل ديال المهريز. مهراز مغربي البنات، مهراز مغربي. ايوا هذا جهدي. ما كنبغيش نبقى نهضر هكا، ولكن الحمد لله في الفيديو ديال اللوز القديم، ماشي القديم، هذا الشكل الاخر اللي حطيت راه واحد كمية تعاليق. المهم انا كنرحب بكل شيء، واللي ما بغاش شي حاجة راه ممكن انهم ما يتفرجش في الفيديو، ما كاينلاش انهم ديروا شي تعاليق. حنا الحمد لله كلشي بحال بحال البنات، والحمد لله حنايا مركزين على الخدمة ديالنا، ما كنشوفوا حد، ما كنحضوا حد، ما كندخلوا نكتبوا حد. المهم نتوما غتفهموا اكيد البنات. وصافي هنا البنات غنخلط مزيان داك الزنجلان الابيض حتى كيتجانس ليا داك الخليط مع بعضياته ويولي ليا كله هكا مذهب. صافي هنايا غنرجع نوريكم كيفاش غتخدموه. هنا كنشد واحد هكا حبه وكنديرها في الزنجلان. هنا بالنسبة للبنات اللي غينشف لكم العقدة، فهنا شدوا واحد شوية ديال الماء ولا المزهر ولا اللي هذا، فزقوا يديكم هكا وعاودوا داك الحربال على يديكم فازقه وحطاني شان في الزنجلان. ديروا واحد 7 الحبات 8 الحبات. دوزوهم في الزنجلان وحطوهم خدموهم. يعني هذه هي الطريقة باش هكا ما ينشفش العقدة اللي نشفت لكم، زعما باش يلصق على الزنجلان. شوفوا الطريقة كيفاش غنخدمو. كنوقف داك الحربال وكنورك عليه هكا من الوسط باش نجمعو من الوسط البنات، وكندير واحد التقيبه هكا من الفوق، كنورك كنغرقها من الفوق باش هكا تجيني ثابتة، وكنبقى نقاد داك الدائرة من الفوق، كنبقى نقاد فيها البنات وندورها. يعني ها نتوما الفيديو البنات راه شارح نفسه، يعني شوفوا الخدمة كيفاش كندير لها. وديك الثقبه اللي من الفوق فراه كنغرقها مزيان باش هكا تجيني شاد، يعني شاد من التحت بلاصتو، يعني ما كنخليه مقاده. وحاجه اخرى راه مني كنجمعو من الوسط راه ما كنجمعوش بزاف، حاولوا واحد الجمعة تكون شوية وصافي. هانتوما شوفوا كيفاش، هانتوما راه باين ليكم دابا. صافي هنايا غنعاود ندير شوية الماء لان بانت ليا نشفات نشفات ليا وما شدش ليا فيها الزنجلان بزاف. هانتوما كندير واحد النقيطه على ايديا وكنعاود ندوزها. هانتوما على هاد الشكل. في هاد المرحلة كنحط واحد 6 ولا 7 الحرابل، كنحطهم باش نخدمهم، ندوزهم في الماء ونحطهم في الزنجلان باش يشد في البلاصة وصافي وكنحطهم. هانتوما بات لي شي بلايصه كندير على واحد النقيطه ونعاود صافي وغنرجع نخدمها. هانتوما شوفوا كنورك في الوسط، كنجمع واحد شوية وكنجي نتقبها من الفوق على هاد الشكل، وكنوقف ليها داك يعني الظهر ديالها. غير نتوما غرقوا شوية بديك مني ديروا بصبعكم بزاف باش انها تشد لكم الفورمة من التحت، وكنرجع نقاد هكا من التحت. هنا انا درت لكم هكا وغنقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا اكثر واكثر باش تبان لكم البنات واضحة. راه ساهله في الخدمة، شوفوا الشي هادي راه سهل منها ما كان، باش تعرفوا راه انا الفيديو مخليه لكم غير باش تشوفوا هكا الطريقة ديال الخدمة، وما راه ساهله بزاف بزاف. انا بحال شكل ديال الساقيه دغيا تا هو. هانتوما قربت لكم الكاميرا باش تشوفوا عن قرب الخدمة كيفاش كدوز. واللي وصل هنا وما دارش like فيدير ليا واحد ال like البنات وتعليق باش نحط لكم شكل جديد ديال قالب السكر. هانتوما شوفوا كيفاش كنورك من الوسط وما كنديرش بزاف، وكندير هانتوما كنخشي صبعي هكا الوسط باش كنشد ليها الفورمة ديالها، وكندور نبقى ندور ونقاد فيها. هاد حلوة اللوز ضروري تبات الليلة كاملة، ضروري تبات البنات الليلة كاملة باش تشد في راسها مزيان، ومني تدخلها الفران ما تعواش لك، يعني ضروري ليلة كاملة. وحتى لا دخلتيها وبانت لك شي شكل بحال هكا بدا كي يعواج ولا هذا، فهو في الفران كتقاديه بايدك، تقاديه باش كيرجع يوقف مزيان. يعني انا وريتكم باش ما تخلوش بان لكم بدا كيميل ولا شي حاجة وتخلوها، لا قادوها هي في الفران سخون غير بشوية، شدوا معاه الخاطر، رجعي وقفيه وصافي وخليه يطيب على نار مهيله حتى يطيب من الفوق، وتهبطيه يتحمر غير واحد شوية، ماشي يتحمر غير يضرب الصهد الفوق وكتخرجوه. هنا مني كتخرجوه كدهنوه بال nappage وكتعاودوا كدهنوه بال nappage وكتعمروه وكتعاودوا تدخلوه تشمعوه. يعني الطريقة راه باينة البنات. انا بغيت نخلي لكم فيديو باش تشوفوا عن قرب كيفاش كيتخدم. ها نتوما شوف كنبقى دايرة صبعي وكندور فين نشدو، كيجي شكل زوين هماوي راقي البنات. غتخدموه وردوا عليا الخبر. حتى في الكرتونه مني استفتو جا زوينة البنات. صافي كنبقى محاولة معاه ونقادو. اللي بات ليا بلاصة عريانه ما فيهاش جلجلان كندير لها هكا الجلجلان. صافي هنا غنخليها تبات ليلة كاملة وغندخلها طيب، ومني غنطيبها نخرجها. ها نتوما هاهي هنا مني صوبتها. صافي غندخلها طيب. هنا مني طابت فدهنتها بالناباج البنات، وهنا شديت الليمون معسل طرف هكا ودرت هنا دهنتها بال nappage البنات، وعاد غندير الليمون معسل ودرت نص noisette ونص pistache وورد. ايوا لا لا مهراز فيه ورد الحنة، فيه وريقه الحنة، وفيه القرنفل، وفيه البنات الورد. يلا ودقوا هذاك ديك الليمون معسل هو زعما الايد ديال المهراز. ايوا دقوا لي اختي هاد الوريدات وهاد الشيء. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. قلت نسمي هذا الاسم وندير فيه زعما الورد، وندير فيه pistache بحال شكل ورقة الحنة، وندير ديك طرفه الليمون معسل طروفه هكا بحال شكل الايد المهراز. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم هذه الفكرة، هذا الشكل وهذه الفكرة اللي درت. هانتوما البنات، وكتجي ثابتة، النص كندير فيه ليمونه معسله والنص نوازيطه ونص بيستاجه، والقنت كندير فيها الورد. هانتوما بالنسبة لهاد الحلوة اللوز كتخرج البنات ب 4600 العجنه. بالنسبة للكيلو معبور 150 درهم كيلو معبور. هانتوما الشكل كيفاش جا راقي وزوينه البنات، درتها في الكرتونه جات فنه. نتمنى البنات الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، نتمنى تبارطاجيوه باش نوصلوا ان شاء الله 210 K على القناة. ونخليكم البنات في امان الله، الى اللقاء في فيديو جاي ان شاء الله.